السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم الله الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله انا كنت كنشوف الفراشات اللي يعني واحد المذاق ديال واحد المذاق صراحه سميتو كتجي شيشه هنايا عندي 6 كيسان ديال البيض، عندي قشر الطحا والليمون ولا البرتقال، عندي الملحه، عندي جوج ديال الخميره او جوج ديال هذا، وعندي بوطه ديال الفاني 16 غرام ديال الخميره و 500 غرام ديال الفاني، عندي 90 غرام ديال عصير ديال البرتقال، عندي 90 غرام ديال السنيده او السكر، وعندي 120 غرام ديال الزيت، وعندي 3 البيضات. انا اول حاجه فكندير البيض نفشي الاناء، كنزيد عليه الملحه، كنزيد عليه السكر يعني 120 غرام، عفوا سمحوا لي 90 غرام ديال السكر، كنزيد واحد الكيس ديال الفاني. هنا السكر ما كثرش فيه السكر، هنا ولكن كنحتاجو بزاف ويزيد السكر، يعني 22 غرام ديال السكر. انا هنا درت غير 90 غرام، يعني تقريبا نص كاس، كيس واحد شويه بنص كاس. كنبقى نخلط هذاك البيض والسكر مزيان حتى كيذوب هذاك السكر، ما غاديش نطلعو انما غير حتى تحسوا بداك السكر داب. انا غادي نزيد 120 غرام ديال الزيت بشويه بشويه، انا كنخلط القصه باش كنزيد الزيت. نزيد العصير ديال البرتقال هي 90 غرام، درتها نص كاس. هنا غادي نزيد قشره ديال الحامضه ديال عفوا سمحوا لي ديال البرتقال، صافي. هنا غادي نزيد الدقيق. هنا بالنسبه للدقيق فما تقيدوش بدوك 6 الكيسان بالضبط، انا المهم حطيت عبر 6 الكيسان حطيتهم، لكن غادي يشد ليا تقريبا واحد نص كاس اللي غادي يشد ليا. صافي انا كنبقى نخلطو شويه بشويه، كنضيف الدقيق وكنبقى نخلط شويه بشويه. هنا الدقيق ما يطيبش يعني في مره واحده، غير بشويه بشويه كنخلطو نزيد نخلطو نزيد. غادي نضيف الخميره، جوج باكيات الخميره هي 16 غرام، نضيف ثاني الدقيق حتى نوصل يعني المهم. دابا غادي نخلط بيديا باش هنا العجينه كتكون يعني ما تكونش قاصحه وما تكونش يعني باقا مطلوقه بزاف، يعني شويه غتحسوا بها واحد شويه باقا كتلصق واحد شويه في اليد، يعني ما كثرش لها ثاني باش ما تجيش قاصحه بزاف. الا قصحت العجينه ديالها فما كتبغيش كتكون.
هنا كما كتشوفوا الدقيق كنزيدو غير شويه بشويه، يعني ما كنكثرش بزاف باش حتى نشوف على حسب باش ما تجينيش قاصحه ولا. كما كتشوفوا داك شويه ديال الدقيق اللي شاط لي تقريبا 6 كاس اللي شاط لي ديال الطحين. صافي هنايا عندي سكر كلاصي سبيسيال، وهنايا غنبدا نكور، يعني غنبدا ندير كويرات صغار. وهنا كتبقى على حسب كل واحد بغاهم صغيورين بغاهم شويه كبار، كل واحد كيدير القياس اللي كيعجبو. تقريبا القناة تكون فيها شي 16 غرام بحال هكا بالنسبه لهاد الكره، ما بين 14 16. هذا هو العبار اللي كندير دائما، هذاك هو اللي بسود هاد العبار هذا. ما كنحملهاش تكون كبيره بزاف وفي نفس الوقت ما تكونش صغيره. العجينه راه شويه راه باقا كتلصق واحد شويه، يعني ماشي كتلصق بزاف، غير واحد شويه. انا داكشي مبغيتش نقص من الفيديو باش تشوفوا كلشي قدامكم، كلشي يبقى واضح. هنا كما كتشوفوا غادي نفندو مزيان في السكر كلاصي، وغادي نحطهم شويه مبعدين على بعضياتهم باش هكا باش ملي هكا يدخلوا الفران ما يتلاصقوش. هنا بطبيعه الحال الفران دائما كنسخنوه، انا كنفندا كلها ماشي غير يعني النص ديالها ولا. هنا من بعد انا غادي نكمل هذه الطابع حتى غادي نعمرها كلها، يعني داكشي اللي بقى لي ديال العجينه. من بعد غادي ندخلها للفران. انا كما كتشوفوا من بعد ما كملت العجينه ديالي غادي ندخلها للفران، ومن بعد ما طابت كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، يعني اللون ديالها كي جات الشكل ديالها جا زوين. فهنايا كانت هذه الحلوه ديال اليوم وديال الغريبه ديال الليمون، كتجي صراحه لذيذه بزاف، وحتى في المذاق ديالها كتجي يعني هكا هشيشه في الشكل ديالها. فهنايا كنتمنى انتنا الاعجاب ديالكم. هنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. المهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.